صحيح. كأنك معنا ومش معنا؟ مش كأنها، هي هيك فعليا. يعني الله يشد الظهر فيكم، اتركوها، حاج نازلين فيها تلطيش. Thank you خالتي، منيح اللي في انت لتدافع عني. على اساس انت ما فيك تدافع عن حالك. شو المطلوب؟ ابدا ماشي، بس انه نريح التليفون شوي، اسمحي لي فيه. كان بودي والله، بس الليلة تحديدا صعب كتير. اوف، ليه؟ جايك اتصالات عالمية؟ لا، اهم اتصالات مصيرية. الله يستر. إذا بتريد ممنوع التصوير. حدا بيعرف شو صاير؟ تعتير صبية كابة حالها عن سطح البناية، الله يساعد أهلها. عرفوا مين؟ الحقيقة غريبة عن الحي، ما حدا عارف مين. رح اتصل بغسان. لا لا، ما تتصل بحدا، بس اعطيني حبة دواء من الشارور، هلا بروق دغري. خليك حدي please، خليك حدي. تفضل عمي. يسلموا. ميرسي ليلى. يعطيك العافية وطن. أهلا. Please في شوف الصبية؟ أكيد لا. طيب عرفتوا شيء اسمها؟ ما بقدر أعطيك أي معلومات قبل ما يخلص التحقيق. وطن. شو ظاهرة؟ ايه رايحة عند فراس. في شيء؟ لا عايزته شوي. يلا bye. Bye, bye. قلتها من شوي، الله يستر. خليكم حدا يقول لي شو اسمه بس يا وطن، حدا يقول لي شو اسمه please please، خليني اشوفها هون معروف. الافضل تلحقنا على مستشفى الصحة. انا بقربها، بس قل لي شو اسمها. عرفتوا شو اسمها؟ مستشفى الصحة. حدا يقول لي بس شو اسمها، حدا عرف شو اسمها بس please، حدا يقول لي. ما فهمنا شيء، بس عم بيقولوا له ايوه عقد مكتوب عليه نديم. حائط مكتوب عليه نادين. نادين.